البنات، ان شاء الله راكم كامل بخير. اليوم جبتكم فيديو جديد اللي نتوما طلبتوه مني. كنت حطيت لكم un sondage في انستغرام تاعي، نخليه لكم هنايا ولا هنايا اللي ماهيش abonnée. وقلت لكم اختاروا النوع تاع الفيديوهات اللي حابين تشوفوها، واختاريتوا الفيديو تاع الاسبوع هدايا انه يكون روتيني الاسبوعي للعنايه بالبشره. donc حبيت نرحب بالبنات اللي راهم جدد في القناة، نقول لهم مرحبا بكم، نورتوا لي القناة. واللي اول مرة تزور قناتي نقولها تاني مرحبا بك، وما تنساوش تفعلوا على الجرس هذيك la petite cloche باش تلحقكم تنبيهات كي نحط فيديو جديد. وما تنساوش bien sûr ديروا لي abonner و j'aime la vidéo الى عجبتكم. donc قبل ما نبداو la vidéo tout de suite، يعني الروتين، راح نوريكم d'abord les produits وحدهم dans un grand plan، ومن بعد نبداو الروتين ensemble ان شاء الله. البنات، هذا هو اللي كان الروتين تاعي اللي نستعملو اسبوعيا. Généralement هادو هما المستحضرات، ما يتبدلوش لانه ما نحبش نفتح بزاف على ضربه. Pour le moment هادو هما اللي نستعملهم، غير ان شاء الله يتبدل الروتين تاعي ونبدا نستعمل مستحضرات اخرى، ان شاء الله نعاود ندير لكم فيديو واحدة اخرى تاع هذا الروتين. Sinon لحقني من le site Octoly ومن عند la marque Sephora. Ils m'ont offert هاد le masque à cheveux normalement, masque instantané cheveux coco. Voilà, donc c'est un masque de coco، يعني جوز الهند للشعر. Normalement يدير حتى 3 ولا 4 استعمالات. Donc ديري في تغسلي شعرك عادي، تحبي ديري l'après-shampoing، تحبي ديري ال masque، parce que ماشي obligé l'après-shampoing ال masque. L'essentiel قال لك ديريه تخليه مده دقيقه، يعني ماشي les masques اللي طولوا. راني نجربو ان شاء الله ونقول لكم رايي فيه. Sinon بقى لي نقول لكم يعطيكم الصحة على المشاهدة تاعكم، على وفائكم، على الوقت اللي عطيتوه لي. وبقى لي نقول لكم تهلاو في روحتكم، نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. سلام.